عسلامة. اليوم باش نعملو مايونيز بلاش عظم وباش نعملها بال kéfir de lait. اما اذا كنتم ما عندكمش kéfir de lait تنجمو تستعملوا الحليب العادي. Alors شنو لازمنا؟ لازمنا سنة ثوم نحطوها في ال bol. لازمنا مغيرفة موتارد، اللي موتارد تونسية، c'est une nouvelle marque. Bon، جربتها مش خايبة بكل. نحطو معاها شوية فلفل أكحل، شوية ولا برشا انتم شو تحبوا، شوية ملح، شوية كليل وزعتر اذا كان تحبوا ال goût تاع الكليل والزعتر مرحي هذايا complètement. ما تنجموا تحطوه مهروش زاده تجي مزيانه. Voilà، ونصب ال kéfir de lait نتاعي، كيس kéfir de lait وزوز كيسان زيت maïs، زيت ذره، زيت قطانيه. Voilà، ساعات ما نلقاش الكلمة. Donc c'est bon. حاجتنا بشوية قارص، هاني déjà عصرتو في الاخر باش نحط زوز مغرفات صغيرين. وتوا juste باش نخدم الغوفو نتاعي شوية باش نرحي الثومه، وبعد نبدا نصب في الزيت بشوية بشوية. On y va، تحت هكا. Allez، déjà. توا نزيد شوية القارص، مغيرفة ونص تقريبا، برشا. Voilà، ma mayonnaise est prête. توا هذه normalement تتحط في الفريجيدير تصبر برشا، يعني نحطها في دبوسة وتقعد معناها حتى une semaine même plus في الفريجيدير لبسنا عليها، donc تصبر اكثر من تاع العظم. Et puis le kéfir de lait c'est toujours bon. Voilà، donc سلايطه، وكي تقعد في الفريجيدير باش تزيد تيبس راهي. Voilà. شوية سلطة كاين بعضها عربي، يا سلام. هذه شوية حمص، تو مرة اخرى نعمل لكم فيديو نقولكم كيفاش نعمل الحمص نتاعي. نحطو شخشيخه و المايونيز نتاعنا. Voilà، شوية بطاطا، شوية betterave، حمص فيه شوية لوز وكل. Donc voilà، كويس كومبوتشا، كاين دقلة dessert فطور. On n'a même pas besoin de manger du pain avec، خارق العادة. Bon، bye bye. ما تنسيوش باش تشتركوا في القناة نتاعي وانزلوا على petite cloche هذيك كنا قوس صغير باش كل مرة نعمل فيديو جديدة تجيكم notification. Bye bye.